السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا على قناة تعلم اللغة الفرنسية. من بعد ما تكلمنا في الحلقات الأربعة السابقة على la concordance des temps في الانديكاتيف والسبجونكتيف، يعني ثلاثة الحلقات الأولى تكلمنا فيهم على البوستيريوريتي والانتيريوريتي والسيميتانيتي بالنسبة للانديكاتيف. وفي الحلقة الرابعة اللي هي الحلقة السابقة تكلمنا على concordance des temps بالنسبة للسبجونكتيف. في هذه الحلقة هذه اللي تكون هي الحلقة الأخيرة من الدروس ديال لا concordance des temps غادي نشوفو لا concordance des temps ولا سيبوردوني انترودويت باغ سي. يعني concordance des temps ملي كتكون عندنا واحد السيبوردوني كتبدا بسي. يعني نشوفو القواعد ديال هاد الخاصية هادي. نشوفو غابيل أو تذكير. سي بو انترودوير دو تيب دو سيبوردوني، يعني هاد سي يمكن لها تبدي لنا أولا تسبق جوج ديال لي تيب ديال سيبوردوني. لو تيب الأول أولا النوع الأول هو لا سيبوردوني انتيروغاتيف كي كومبليمون دي فيرب اي توجور بلاسي ابخي لوي. يعني لا سيبوردوني انتيروغاتيف يعني جملة ديال سيبوردوني اللي كيكون فيها استفهام. شوفوا ليكزومبل التوضيح. Je voudrais savoir si les bateaux ont des jambes pour avancer. هنا عندنا سي وموراها سيبوردوني اللي هي لي باطون اون دي جون بوغ افونسي. هنايا جاتنا على بطريقة استفهامية كما هو موضح. سي ا سي لو سونس دين كيسيون. على سبيل المثال بحال اللي قلنا كومون اولا بوركوا ولا اسكو اتسيتيرا. يعني مشات لنا بطريقة استفهامية، يعني جو فودغي سافوار يعني باغي نعرف وما إلى غير ذلك. يعني جاتنا بطريقة استفهامية كما قلنا. هذه الحالة الأولى ونزيدو نطرقو على هاد الحالة الأولى. لا سيبوردوني introduite par C interrogatif peut être à tous les temps de l'indicatif en fonction de la relation temporelle qu'il a avec la principale. يعني سي في الحالة ديالها ملي كتكون استفهامية كتكون عندنا في الانديكاتيف في فونكسيون ديال لا ريلاسيون temporelle مع البرانسيبال. كاين كذلك il peut également être au conditionnel، يعني يمكن نستعملو حتى الكونديسيونيل ماشي غير لي طون ديال الانديكاتيف. شوفوا اكزامبل. Je vous demande si vous pourriez retarder votre départ à demain. كما كتلاحظوا pourriez هو فيرب في الكونديسيونيل، يعني ماشي كنستعملو الانديكاتيف. وكما كتلاحظوا عندنا سي اللي سابقة لنا اللي هي اللي كتبدا بها سيبوردوني سي فو بوغي روتاردي فوتر ديبار ا دومان. وعندنا في المجمل جملة استفهامية جو فو دوموند سي فو بوغي روتاردي فوتر ديبار ا دومان. يعني هذا على طريقة السؤال كما قلنا. يعني هذه هي الحالة الأولى ديال لا سيبوردوني اللي كتبدا بسي واللي هي سيبوردوني انتيروغاتيف. نفوتو ونشوفو الحالة الثانية اللي هي لا سيبوردوني introduite par C exprime une condition et une hypothèse. يعني هذه الحالة الثانية ملي كتكون عندنا سيبوردوني بادية بسي. الحالة الأولى كتكون جملة استفهامية، هنا كتكون كتعبر لنا على واحد الشرط أو على واحد الفرضية وما إلى غير ذلك. نشوفو l'événement de la phrase principale dépend de cette condition pour se réaliser. يعني الحدث ديال جملة الرئيسية اللي لأن الجملة الرئيسية جملة تابعة لها اللي هي phrase principale phrase سيبوردوني. يعني الجملة ديال الرئيسية خص الحدث اللي فيها كيكون كيكون عنده واحد العلاقة سببية أو شرطية مع الجملة مع الفيرب أو الحدث ديال الجملة التابعة لها. واش نشوفو في ليكزومبل. Si le temps reste beau nous irons en bateau. يعني كما كنلاحظوا
عندنا واحد الشرط si le temps reste beau nous irons au bâton. يعني هنايا راه باين، يعني هنا ما عندنا لا استفهام ولا والو، ولكن عندنا واحد الشرط. يعني إذا كان عندنا واحد السبب غادي نوصلو لواحد النتيجة، ولكن عندنا إذا، هادشي كتولي إذا يعني أداة شرط. si le temps reste beau nous irons au bâton. يعني إلا بقى الجو مزيان غادي نمشيو في الباطو. يعني هنا كاين واحد الشرط، يعني ما نمشيوش في الباطو حتى يكون الجو مزيان. هذا هو الشرط، هذا المثال ولا الحالة الثانية لي سيبوردوني اللي كيبداو بسي. نوتا بين لا سيبوردوني ني جامي ني اوفيتير ني كونديسيونيل. يعني السيبوردوني في هاد الحالات ما عمرنا الفيرب ديالها ما كنصرفوهش لا في الفيتير ولا في الكونديسيونيل، عقلوا عليها مزيان. الفوتو نشوفو لوغسكو لا كونديسيون اكسبريمي اي بروبابل. يعني ملي كتكون الكونديسيون اولا الشرط اللي معبر عنه اللي كيكون ممكن، شنو يمكن نستعملو داك الساعة في لي طون باش نكملو الكونكوردونس. غادي نستعملو لو بريزون دو لانديكاتيف بور اكسبريمي لا سيميلتانيتي. هنايا غادي نستعملو البريزون باش نعبرو على سيميلتانيتي، يعني التوافق في السياق الزمني. على سبيل الأمثلة nous irons sur le grand oui si tu n'as pas peur. Nous quitterons le port si le temps le permet. Tu te trompes si tu crois cela. Je pars si tu me donnes ton accord. كما كتلاحظوا أن الأفعال لا ديال السيبوردوني ولا ديال البرانسيبال يعني متوافقين في السياق الزمني، يعني كاينه واحد السيميلتانيتي. نشوفوا الحالة الثانية في البروبابيليتي لو باسي كومبوزي بور اكسبريمي لونتيريوريتي. عاد كنستعملو الباسي كومبوزي باش تكون لنا سيبوردوني يعني اونتيريور، يعني سابقة في السياق الزمني للحدث اللي كاين في البرانسيبال. Tu pourras aller à la plage si tu as fini tes devoirs. Tu pourras aller à la plage si tu as fini tes devoirs. كما كتلاحظوا عندنا افيني اللي هي سيبوردوني، واللي هي باسي كومبوزي، واللي هي اونتيريور كذلك كما قلنا. يعني غادي تمشي لابلاج إلا كملت لي دوفوار ديالك، التمارين أو الفروض وما إلى غير ذلك. يعني كاين واحد الشرط واللي هو سابق، يعني غادي تكمل عاد غادي تمشي لابلاج، يعني كاين واحد سابق واحد، لذلك استعملنا الباسي كومبوزي. وكاين سي يعني اللي هي علاش نعيد الدرس كامل. الفوتو نشوفو الحالة الثانية لوغسكو لا كونديسيون و ليبوتيز اي رييل. يعني في الحالة الأولى شفنا لوغسكو لا كونديسيون بروبابل، هنا كتكون إيغيل يعني غير واقعية. والنوغا لو باسي، هنا كنستعملو لو باسي. في الحالة الأولى استعملنا البريزون الباسي كومبوزي، هنا لي طون دو باسي اللي هما لامبارفي والبريسكو بارفي. لامبارفي بور اكسبريمي لي رييل دي بريزون، يعني ملي كتكون عندنا واحد الحدث غير واقعي في البريزون كنديرو لامبارفي. اكزومبل il comprendrait parfaitement s'il faisait un effort. كما كتلاحظوا عندنا فيزي اللي هو لامبارفي واللي كيوضح لنا واحد الحدث يعني اللي غير واقعي وغير ممكن. شوفوا البليسكو بارفي pour le réel du passé. Exemple, nous serions arrivés alors si nous n'étions pas tombés en panne d'essence. كما كتلاحظوا si nous n'étions pas tombés، هنا عندنا بليسكو بارفي، وكما كتلاحظوا الإكسبريم يعني لي غيال ديال الباسي، وجا في سيبوردوني كما القاعدة si nous n'étions pas tombés en panne d'essence.
وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعد ما تعرفنا على الأنواع ديال لا سيبوردوني اللي كتبدا بسي. النوع الأول قلنا هو سيبوردوني انتيروغاتيف، يعني ملي كيكون عندنا سيبوردوني المعنى ديالها استفهامي، يعني بحال واحد الكيسيون. والحالة الثانية ملي كتكون سي سيبوردوني اللي كتبدا بسي، كتعني لنا أنها كاينة واحد الجملة شرطية يعني أولا سببية، يعني ما كيوقع واحد الحدث حتى يوقع لنا واحد الحدث قبل منه أولا معاه أولا من بعد، يعني كيكون داكشي شرطي ضروري بالشرط. وبهذا كنكونو وصلنا لنهاية الفيديو، على أمل اللقاء بكم في الفيديو القادم. وما تنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم باش تعمل فائدة، واللي مازال ما تابوناش يتابونا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديوهات الجدادين. ومع السلامة.